هالو جايز ومرحبا بكم في ماشين يوتيوب. اليوم ان شاء الله غنديرو ان كراش تيست كاتريس كوزميتيكس. غنجربوا كاع لي برودوي كاتريس كوزميتيكس. غادي نقول لكم شنو اللي زوين شنو اللي ما زوينش. الا كنتو باغيين تاخذوا شي حاجه تفرجوا في هاد لا فيديو هي الاولى عاد باش تقرروا شنو تاخذوا. غنقول لكم كل برودوي واش كيصلح لابو اللي يناسبها لابو اللي ما غاديش يناسبها. وبلا ما نطول عليكم يلا نبداو لا فيديو. اول حاجه غنبدا بها قبل ما نبدا الميكاب غادي نوجد لابو وغادي نستعمل هاد لو برودوي اللي هو ان سيروم ديال لاسيد هيالورونيك ديال كاتريس كوزميتيك. لاسيد هيالورونيك او حمض الهيرولونيك معروف بالفوائد ديالو للترطيب ديال البشره وترطيب ضروري قبل من المكياج ولا بلا مكياج ضروري ترطبوا البشره ديالكم. انا غنبدا به هو الاول قبل ما نكمل المكياج ديالي. بما نخلي السيروم ديالي يشرب على خاطرو في لابو غادي ندوز وغادي نصاوب لي زيو ولي زيو. صراحه ما خديتش دي برودوي فارابوبيير. علاش؟ حيت داكشي اي ني با انتريسون كتلقاو دي فارابوبيير صغار مونو ولا بيغمونطاسيون ماشي حتى الهيسوات شيتهم في المغازان ما عجبتنيش لا بيغمونطاسيون صافي كاينلاش نشريهم ونضيع فيهم فلوس. داكشي علاش غادي ندير لي زيو اوف كاميرا ونرجع لكم باش نكملوا لو لوك. اخيرا قررت نسالي هاد لو لوك. قبل ما نسالي لي زيو خاصني نتيستي معكم الايلاينر والماسكارا. بور الايلاينر هاد لو ايلاينر ديال كاتريس كوزميتيكس. صراحه هذا عندي من شحال هادي وما كنستعملوش بزاف. علاش؟ حيت ما عجبنيش دغيا كينشف وحتى لو نوار ديالو ماشي شي نوار هكا فونسي ولكن غادي نستعملو هذا كيقولوا عليه واتر بروف. صراحه جي با تيستي الواتر بروف زعما واش واتر بروف ولا لا ولكن غادي نابليكيه معكم اليوم. انا هذا سي با مون بريفيري و سي با مون كود كور من لا مارك ولكن اليوم حيت كنديرو ان كراش تيست كاتريس كوزميتيك غادي نديرو دونك غادي نابليكي غير فلوغاتسيل كيما كيبان لكم. انا دابا ابليكيتو غير فلوغاتسيل. صراحه ما نصحكمش بهذا لو ايلاينر ديال كاتريس. انا مون بريفيري هو ديال فلورمار لو ميد نايت مات ايلاينر ولكن هذا ما نصحكمش به. الا كنتو غتاخدوا شي حاجه من كاتريس ايفيتيو الايلاينر. حاجه من كاتريس بور لي زيو هو لو ماسكارا لو جو بيج جو بولد. هذا صراحه سمحت عليه بزاف ديال الحوايج زوينين. لا بروس ديالو دايره فحال هكا. الا ما كانش كتعجبكم هاد لو جونغ دو بروس ايفيتيو بلاستيك ماشي ما فيهاش فايبرز. يلا نتيستيو لا بروس كي دايره. بالنسبه للماسكارا ما كتعطيش دو فوليوم بزاف. كتسيباري مزيان لي سيل كتسيباراهم مزيان. الا كان عندكم ان فوليوم في لو سيل وبغيتو شي ماسكارا اللي غير كتسيباري هذه مزيانه ولكن راه ما كتعطيش ان فوليوم لي واعر ومازال يمكن خصني نتيستيها اكثر. نتيستيها بان ميكاب لي خفيف ولا بلا ميكاب نتيستيها غير بوحدها ونشوفوا لو ريزولطا ولكن با مال زعما الريزولطا ديالها زوين ماشي شي حاجه واو. دونك غادي نركب لي فوسيل نكمل لي زيو ورجع لكم باش ندوزو لو تان. الوغ ساليت لي زيو غندوزو دابا لو تان. بطبيعه الحال لو لوك الي تري شارجي. دا ماشي ديال الخروج ماشي حتى ديال لي فيت هذا غير ديال التصاور بور انستغرام. غندوزو لو تان وغادي نبدا بلو برايمر. غنستعمل هذا لو غود باي بورز. هذا ديجا مستعملاه و سي لان دو مي بريفير. هذا واحد هذا باقي جديد ديجا مستعملاه و سي لان دو مي بريفيري. هذا كيكاموفلي لي بور مزيان كيليسي لكم لابو باش لابليكاسيون ديال الفون دو تان كتكون سموث وكتكون مزيانه. الا كنتو كتقلبوا على ان برايمر اللي كيصلاح لي بور اللي غيكاموفلي لكم لي بور وغيليسي لكم لابو انا ننصحكم بهذا. هذا مزيان و لو بري لي تري كونفونابل و الي تري افيكاس. دابا غادي ندوزو لو فون دو تان. لو فون دو تان انا عندي دو فون دو تان ديال كاتريس. عندي هذا لو اش دي ليكويد كفرج وعندي هذا سي اون نوفوتي هذا لو ترو سكين. هذا ديجا مجرباه. هذا سي لان دو مي بريفيري. الا ما كذبت نقول سي مون بريفيري.
خفيف بزاف على لابو، ولا كوفرونس ديالو الي زعما تري مودولابل، تقدروا ديروا شويه ويكوفري لكم مزيان لي طاش اي تو. هذا سي ان كود كور. داكشي علاش اليوم في هاد لا فيديو غادي نجرب هاد لا نوفوتي لو ترو سكين. انا عندي لا ريفيرونس 015 وورم فانيلا. غادي نبدا بدو بومب، ديجا درت وحده غنزيد وحده اخرى وغادي نجي نوزعو في مابو بحال هكا. صراحه هاد لا ريفيرونس شويه صفرا عليا انا، فيها دي سوطون دوري و جون، ولكن غادي نقادوها بلو برونزور و لانتي سيرن. وغادي نجي نبليندي الفون دو تان بلي بونش. سالينا دابا البليندين ديال الفون دو تان. الوغ ملي بلينديت الفون دو تان كيبان ليا مقارنه مع لو اش دي ليكويد كافريج هذا الي بلو مات. ماشي مات بزاف، ولكن بلو مات على الاخر. عنده ان فيني ناتوريل، ما كتبانش لابو ديالكم غلوي بزاف وما كتبانش هكا مات ناشفه. لا كولور شويه صفرا عليا، ولكن سي با غراف. مي لا كوفرونس حتى هي زوينه. لا كوفرونس ديالو تقريبا نفس لا كوفرونس ديال لو اش دي ليكويد كافريج، و سي اون كوفرونس موين زعما اوت. صراحه حتى لو فيني ديالو زوين. انا جابروف بعدا هاد لو فون دو تان، عجبني لحد الان. بور لي برودوي ديال لو فيزاج، لو برايمر اي لو فون دو تان سو سون دي كود كور. نكملو بلانتيسير. بور لانتيسير انا عندي هاد لو ليكويد كاموفلاج لا ريفيرونس 010 بورسلين، وغادي نجي نابليكيه. غير من لابليكاسيون كيبان ليا خفيف، كيفي ما غاديش تكون فيه اون كوفرونس لي كثيره. داكشي علاش غادي ندير اون كونتيتي لي تكون مزيانه، وحتى لا كولور مزيانه. il est plus clair que le fond de teint ولكن ماشي بزاف، اذا غادي بالونسي لينا لو طون. بما انه كيبان ليا خفيف بزاف غادي نخليه ينشف واحد 30 سكوند ونبدا نبلينديه باش تكون اون كوفرونس بلوز امبورطونط. نجي دابا نبليندي لانتيسير. غنبدا نبليندي بلا بارتي اكستيريور هي الاولى، وبشويه بشويه نبدا نبليندي لداخل ديال العين. بالنسبه لهاد لانتيسيرن كي جاني انا غيصلح لي لوك لي بلو ناتوريل، يتستعمل بوحدو هكا في لو نو ميك اب لوك. و حيت لا كوفرونس ديالو ماشي ان با تري امبورطونط، ولكن يكوفر بيس كيل فو. داكشي علاش غيكون حسن بور دي لوك ناتوريل. بور فيكسي لو طو غنجي نستعمل هاد لا 5 in 1 باودر ديال كاتريس. غنخلي لكم كاع لي برودوي في لا بار دو ديسكريبسيون. الوغ هادي انا سي ما بريفيري بور لو فيزاج. علاش؟ حيت ما كتخليش هكا كتبان طبقه فوق من فون دو تان، كتندمج مع الفون دو تان و الي انفيزيبل. ولكن انا عمري ما جربتها بور لو دوسو دو لوي تحت العينين. ولكن حيت كاتريس جوبونس با عندهم، ما لقيتش انا بعدا في ستاند ديالهم اون بودر بور لو دوسو دو لوي. غادي نستعملها باش بودري لو تو. كملت لو غاتسي الانفيريور ديالي. وقبل ما نكمل لو تان غنجي غناخد هاد لو بوم على ليفر ديال كاتريس. هذا سميتو تينتيت ليب جلو بالم. هذا سي ان بوم على ليفر. كيعجبني هذا البوم على ليفر بزاف. علاش؟ كيخلي اني في غوز في لي ليفر. هانتوما كما كتشوفوا انا غنديرو في لي ليفر التحتانيين وما غنديرش فوقانيين باش يبان لكم لا ديفيرونس. كيخلي هكا ان غلو زوين في لي ليفر وكيخلي اون كولور زوينه. دونك انا غنابليكيه قبل ما نكمل لو تان ديالي باش منين نجي ندير لو روج على ليفر يكونوا لي ليفر مرطبين. غندوزو لو برونزور. بور لو برونزور انا عندي هاد لو برونزور ديال كاتريس لي سميتو سان كيست برونز لا ريفيرونس 010. الوغ هذا انا عندي اون ريلاسيون لوف هيت معاه. علاش؟ حيت هو زوين، كيعطي ان غلو زوين هكا في الصيف. ولكن الا كان عندكم اون بو اللي فيها دلا تيكستور
ما غاديش يعجبكم. علاش؟ حيت غلويس كيف كيبين كاع العيوب ديال البشره. كيف الا كانت لابو ديالكم ليس كومبليتمون انا كنصحكم بهذا. علاش؟ حيت كيعطي ان افي لي زوين واعر بزاف. كتبان لابو ديالكم غلوي اكثر. سينا الا كانت عندكم اون بو لي فيها زعما تيكستوري بزاف ما نصحكمش بيه، بعدوا عليه ولا غير ابليكيو شويه فوق من لو برونزور ديالكم لي مات. دونك غنجي وغنابليكي ديال البينكي. على درت شويه دابا ديال البيكين بما شد هذاك البيكينغ شويه. غندوزو للبلاش. الوغ بوغ لو بلاش غادي نستعمل ان بلاش كي بارمي مي بريفيري لي انا ديما كنديرو. هو هذا. سي لو بلاش بوكس ديال كاتريس واتر بروف و سويتش بروف. اش كيقولوا ليها؟ ضد الماء وضد العرق. المهم هذا انا سي لان دو مي بريفيري. لا ريفيرونس اللي عندي 0.60 برونز. هذه الا كنتو كتقلبوا على ان بلوش اللي ما يكونش غوز، ما يكونش احمر، ما يكونش بيش، شي حاجه اللي كتبان ناتوريل كتدمج مزيان مع لابو سورتو لا كولور، نصحكم به. سورتو دابا الصيف. لو لوك اللي دارج بزاف هو لو لوك برونز. كيف هاد لو تيب دو هاد التيب دو كولور دو بلاش غيجي زوين معاكم. دونك كنابليكي هكا. الوغ هذا ديجا انا زعما لان دو مي بريفيري. ما كاينش لاش نبقى نشوف في المرايه ونقول لكم زعما رايي ديالي ديجا عارفاه. وغادي نجي غناخذ لو ميم بانسو نحيد به البيكين. الوغ سالينا دابا لو بلاش. ندوزو دابا لايلايتر. بوغ لايلايتر غادي نستعمل هذا سي لو مور دان غلو. هذا حتى هو اون نوفوتي ديال كاتريس. مور دان غلو هايلايتر. لا ريفيرونس بياند جولدن غلو 0.30. كيما قلت لكم لي ريفيرونس و لي برودوي غنخليهم لكم في ديسكريبسيون. وغادي نجي نابليكي. الوغ انا بغيت ان هايلايتر باسكو لو لوك الي تري شارجي. بغيت ان هايلايتر اللي يكون شويه هذا باين مزيان. داكشي علاش غادي نابليكيه بلو بانسو. ولكن غادي نابليكيه غير في البلايص اللي ما عنديش فيهم لي هاد الهايلايتر كيحمقني انا. سي كيجيني لو دوب ديال اناستازيا. الا كنتو كتعرفوا لو امويزي كان عندي وتهرس. سكيفي مني تهرس حيت هو اديسيون ليميتي ما غاديش نعاود نلقاه باش نشريه. وسكيفي مني تهرس وانا كنقلب على شي هايلايتر اللي يكون كيشبه ليه. وهذا خديت بزاف ديال لي هايلايتر هكا جولد باش نشوف اللي كيشبه ليه اكثر. ولكن هذا زعما قريب ليه بزاف. Alors, pour fixer le tour, غنجي ناخذ حتى هو c'est un produit l'un de mes préférés. C'est le Prime and Fine setting spray ديال كاتريس. غادي نجي غندير ان كود سبراي هكا ماشي الشوبيطه. وغادي نجي ندير ان كود سبراي. الوغ بما نشف لينا سيتين سبراي غنجي شي لا كولور ديال ليغ كتبقى زوينه و مش مقشر لو تو. غنجي غنتراسي مي ليفر. ما عنديش ان ليب لاينر ديال كاتريس وكنت خديت ديجا لي ليب لاينر ديال كاتريس. كانوا عندي دو جو بونس. لو بروبليم لي في لي ليب لاينر ديال كاتريس انهم كينشفوا دغيا. واخا كنحافظ على الكابوشون ديالهم وكنسدهم مزيان كينشفوا من بعد 3 استعمالات. كنجي كنبقى نجر باش تخرج شويه د لا ماتير ولكن كيكونوا ناشفين كيجرحوا لي ليغ. سكيفي ما بغيتش نعاود ناخذهم ديجا خديت داكشي علاش غادي ندير لي بلاينر ديالي. و الوغ ندوزو لروج على ليفر. و جو بونس با لا كولور اللي اختاريت ديال الروج على ليفر غادي مع لو ميكاب حيت الميكاب برونز مارون هكا فيه دي كولور لي برونز. و لا كولور اللي خديت ديال الروج على ليفر ان بو روزي سكيفي. ولكن غادي نجربو ان توكا ما جاش غادي نبدلو ندير ان اوتر ليبستيك. مهم نجربو لا كولور. الوغ هو هذا سي لا كوليكسيون دومي مات. لا ريفيرونس 0.70. كيجي هكا. انا عجبني غير لو فيني هنا اللي فيه لي تري بودري وزوين كيعطيك لانفي انك ديريه. دونك غادي نديرو ونشوفو لا كولور كي غادي مع الميكاب.
دونك هي هذه لا كولور زوينه كتحمق ولكن ما جاتش مع لو ميكاب بيسكو الميكاب لي تري شارجي ولا كولور ان بو فونسي خاص شي حاجه نيود. حنا مهم جربناه لا كولور زوينه نعاودو نديرو بيه ان اوتر ميكاب علاش لا نديرو به شي ميكاب اللي تحمق ولكن ما جاتش مع لو ميكاب كيفي غادي نبدلو. دونك بدلت لو روج على ليف وهذا هو لو لوك فينال. ان شاء الله لو روج على ليف غنعاود نستعملو في ان اوتر لوك. صافي هذا هو لو لوك فينال. الوغ دابا ندوزو نبداو بلي كود غول. الوغ انا مون كود غول الاول هو هاد لايلاينر. جي با دو تو ايمي لو ريزولتا اللي عطاني. درتو فوق من لو 4 كريز عطاني ان ريزولتا هكا ان بو بلوتي ماشي ان نوار فغي. دونك هذا غير باسي فوتر شومان بلا ما زعما. لي كود كور بور لي كود كور عندي لو فون دو تان. لو فون دو تان صراحه زوين جي ترو ايمي لو ريزولتا. عنده ان ريزولتا هكا. مون دوزيام كود كور هو لو برايمر اللي تاني مره كناخدو واللي كنصحكم به الا بغيتو ان برايمر اللي يصلح لي بو ديلاتي كنصح. ما troisième coup de cœur هو هاد لو بلوش ديال كاتريس في لا ريفيرونس زيرو. هذا كما قلت لكم انا سي parmi mes blushs préférés و لا كولور ديالو elle est très naturelle. لا بودر فين هي هاي. Alors mon quatrième et mon dernier coup de cœur هي لا بودر 5 in 1. هذه كنصحكم بها سورتو الا كانت عندكم اون بو اويلي اللي كتوصل 12 نهار درتو الميكاب ديالكم مع 9 ولا 8 الصباح كتوصل 12 نهار كيبان لكم لو فيزاج كله كيبري. هذه كنصحكم بها تهزوها معكم في لو ساك ديالكم ان بتي بانسو ولا اون ايبونج ولا شي حاجه وكتابوطيو البلاصه كيتوليو كلكم مات. دونك هذه كنصحكم بها. alors ندوزو دابا لي برودوي لي جو سوي ان بو ميتيجي فيهم. باقي ما عنديش ان افي لي كومبلي مازال خصني نتيستيهم. alors عندك الماسكارا هاد المره ما عرفتش زعما لافي ديالي سانسير فيها بيسكو كنت غندير لي فوسيل ما خصنيش نكثر الماسكارا و بيسكو كنت دايره اي شادو لي ثقيل بزاف كيفي ما غاديش تبان واخا يكون الريزولطا ديالها زوين. كيفي هذه غنعاود نجربها في نوتر فيديو ونعطيكم الراي. و لانتيسير عاوتاني اللي خصني نجربو في نو ميك اب لوك. باي ذا واي خليو ليا الا بغيتو ندير لكم اون فيديو نو ميك اب لوك ديال الصيف. خليو ليا لي كومونتير قولوا لي بلي بغيتو اون فيديو نو ميك اب لوك. دونك هذا مازال خصني نجربو بلا فون دو تان غير بوحدو نشوف ولا مع اون بيبي كريم ونشوف. وبهكا غنكونوا سالينا على الفيديو ديالنا. الا كانت عجبالكم لا فيديو خليو ليا لي تامز اب ديالكم وباي باي. نتلاقاو في اون اوتر فيديو.